شلونكم عيني بنات؟ اجانا رمضان، الله يخليكم رجاء please، سالفة المخور مدري مخور مدري مخور مدري ما هاي بطلنها بطلنها. هي دشداشة دشداشة، قلبية، اي شيء احنا نسميه، مو الا نروح نسمي الاسماء مال العالم حتى نصير مبينين احنا class وواصلين وما ادري ايش فينا. زين، الامارات تعتز بلهجتها وبوضعها وبتسمياتها، والكويت تعتز بهاي الاشياء، والسعودية كذلك، والمغرب، كل بلد بيه تسميات معينة. خلونا احنا بتسمياتنا وباشيائنا، يعني مو الا اقول مدري ما دا اضبط اسمه لحد هسه شنو، مخور مدري دشداشه مدري دراعه، يلا تضبط وياي وبين اني مطلعه ومثقفه. لا.